ده يا جماعة صقر ذكر هوبي، في مرحلة القلش. يعتبر كده قرب يكتمل مرحلة القلش بتاعه، وهو من فصيل الشواهين. فصيل الشاهين، بص شكله الطوب خالص، طوب الشاهين خالص، في الشكل وفي كل حاجة. بص شكله عامل ازاي، ومن أذكى الصقور على فكرة، من أذكى الصقور اللي ممكن إن أنت تربيها وتدربها، وأسرعهم.